واش في خبارك الا جبتي بيضة وضعتيها في واحد الاناء، زدتي لها sachet ديال ال vanille، 2 معالق ديال السكر سنيده و3 المعالق ديال الزيت، غادي تخلطي كلشي مزيان وتزيدي عليهم كاس ديال الحليب، تخلطي كلشي مزيان وتزيدي كاس ونص ديال السميده الرقيقة بنفس الحجم ديال الكاس، غادي تزيدي معلقه صغيرة ديال خميره الحلويات ويكون عندنا الخليط بهذا الشكل. تجيبي مقلة دهنيها بالزبده وترشي عليها السميده، تخوي فيها الخليط وتغطيه فوق النار، تخليه واحد 5 دقائق وتقلبيها. من بعد ما كتبان لك نشفت من الفوق، تقلبيها بهذا الشكل، تخليها حتى كطيب من الجهة التحتانيه وكتقدميها. وكنكونوا هنا حصلنا على ألذ واحسن حرشه، كتوجد في 5 دقائق، كتجي بنينه ما تشبعوش منها. تقدموها هكذا مع زبيده و confiture ولا العسل، كتجي رائعة مع كويس ديال اتاي، كتجي يا سلام، غيحماقوا عليها وليداتكم وحتى نتوما. بالنسبة للناس اللي ما يبغيوش ال vanille ما ديروهش، كتجي بنينه بزاف وبصحه والراحه. ما تنساوش.